حبايبي الحلوين، ازيكم عاملين ايه؟ هناخدوا النهاردة درس حيوانات الغابة. ايه رأيكم؟ درس جميل؟ اوكي. طبعا زي ما انتوا عارفين ان حيوانات الغابة بتنقسم لحيوانات بتاكل لحوم، وحيوانات بتاكل حشائش. تمام يا حلوين؟ تمام. نشوفوا بقى ايه الصورة اللي بعد كده. اللي قدامنا ده اسمه ايه؟ كلب. جميل خالص. الكلب ممكن تربيه في البيت ولا لأ؟ نربيه في البيت. برافو. طيب الكلب ممكن يبقى صديق الإنسان ولا لأ؟ ممكن. برافو. طيب نشوف الصورة اللي بعد كده. يلا. ده نوع تاني من ايه؟ من كلاب. طيب الشاطر بقى يعرف دي ايه؟ قول. زرافة. برافو. طيب الزرافة بتاكل ايه؟ شجر. بتاكل الحشيش. شاطر. طيب سؤال تاني، الزرافة ممكن تاكل لحوم؟ لا. برافو برافو. وده ايه بقى ده؟ حصان. برافو. والحصان ممكن نربيه عندنا ولا مش ممكن؟ مش ممكن. طيب ممكن يستخدم الإنسان يربيه ويستخدمه في حاجات حلوة؟ حلو خالص. طب هو حيوان أليف ولا حيوان شرس؟ أليف. برافو. طب تيجي نشوف الصورة اللي بعد كده. اوكي. الله، ايه الحيوان الجميل ده؟ ده فيل. الله. طب جميل خالص. فيل ومع نونو صغير. مع نونو صغنن. برافو. طيب الفيل بياكل ايه؟ بياكل أعشاب. طب اسألكوا سؤال. الفيل عالي كده وطويل، يعني مش ممكن يطول الارض طبعا عشان ياكل. بياكل عن طريق ايه؟ سلمته. برافو. شاطر. طب نشوفوا الصورة اللي بعد كده. ايه الحيوان الجميل ده؟ نمر. برافو. يا ترى النمر بياكل ايه؟ لحوم. شاطر. طب هو ممكن ياكل حشائش؟ لا. شطار. طب هل هو حيوان مفترس ولا أليف؟ مفترس. برافو. شطار خالص. الله، وايه الحيوان الجميل اللي قاعد ده؟ ابو رقبة طويلة. شطار. الجمل ممكن نركبه عليه؟ برافو. شطار خالص. انتوا عارفين ان الجمل ده زمان كانت الناس بتسافر من اماكن بعيدة جدا عن طريق انهم يركبوا الجمل. ما كانش فيه بقى عربيات وما كانش فيه طيارات، كانوا بيركبوا على الجمل ويسافروا مسافات طويلة جدا. صحيح؟ اوكي. تيجي نشوف الصورة اللي بعد كده. نمرة ايه؟ الله، ايه العسل ده؟ وزة. برافو. شطار خالص. الوزة ممكن نربوها في البيت ولا لأ؟ لا. ممكن فوق تتربى السطح فين؟ بقى. برافو. بس فوق مش في السطح. البيت. طب الوزة تاكل لحمة؟ لا. برافو. يبقى حيوان ايه؟ أليف. شطار. الله، ايه الحيوان الجميل ده اللي عينه حمراء وابيض؟ شاطر. برافو. الارنب بياكل حشيش ولا لحمة؟ حشيش. شطار. طيب الارنب اليف ولا شرس؟ أليف. شطار خالص. سقفوا لنفسكم بقى. الله، ايه الحيوان الجميل ده؟ قطة. شطار. القطة بقى ممكن نربوها في البيت ولا لأ؟ شطار. تمام. يعني القطة حيوان شرس ولا أليف؟ أليف. برافو. تيجي نشوف الصورة اللي بعد كده. يلا. اوكي. انا دلوقتي مش لاقي في حاجة مهمة ما شفناهاش. الاسد. صحيح؟ اوكي.
وايه الحيوان الجميل ده؟ أسد. برافو. طب الاسد بياكل ايه؟ لحمة. طيب شرس ولا هاتولي أليف؟ لحمة. شرس. برافو. تمام كده احنا عرفنا أغلبية حيوانات الغابة، وعرفنا بتاكل ايه والشرس منها والأليف. إلى اللقاء. باي. ما تنسوش تعملوا لايك في القناة، برافو. تشتركوا وتعملوا في الجرس عشان يجيلكوا كل جديد. واشتراك في القناة. برافو.